يا معلم يا خويا كلم فيك راني، انت ماك مش تشري؟ ايه ما باش تشوفها. يا معلم يا معلم يا شنو الحكاية هذه؟ يا بتاع النهجه بسمه راكب عليها. هذا يعني شوف مرشته مرشته العلوشه مرشته. خمال قطوس وشكاره باش ناخذوا، وسع بالك عاد رانا شرايه رانا. وسع بالك خلينا ناخذوا. يعني موسع بالي انت تو شفت له سنين سنية، شفت له وذنيه، هزيت رجليه، قلبته ولا تراكب فوق الهرم شوم. هي ما نشوفوا تو كاكا ما زاد. سامح شوف اخويا شوف. لا حول ولا قوة الا بالله. ترى يجي دور معايا يضرب ابو قص اقلبه ترى. يا ودك يا ودك سايب الناجة يرحم بيتي، سايب الناجة هارب شوم عليك اليوم. صار ايش فيك يا معلم؟ صار ناجة. يعجبكش تو الشري هذا البيع؟ ما ثبته انت ولا ذكر. ناس خابة علوش نعجة هو. نعجة؟ هي وكتبين لي نعجة الغشة راهو كتبين لي نعجة على اساس علوش، ما ثبت. عجب، تو حتى مخك نية مش نبيع النعجة على اساس هي علوش، تو هذا اخر طلع. لا انت مش تشتري، انت مش تمرجني، والله مش تمرجني. لا انت ما زلت تفرز بين النعجة والعلوش. هاي نعاج ولا تعلالش علالش ولا تنعاج. تو انت ما تحب تشري. خليني مركز عاد، خليني مركز تو نقول لك. والله مرجتني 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 الزحف. هذا مش كاين وذنيه كسيره شوية. هل من هني هذا؟ تو هذيك حد نيتك ولا تفدلك معاي؟ بالك ني عندي لبيب باش نبيعهولك هني، يعجبك الحديد، تو ما العلوش الكل عجبتك كان وذنيها. خويا انا نحب الوذن. نهار العيد نهبط طول على الوذنين تاع العلوش. هو والله نمشمش الوذن من خويا ما نسيبهاش، نوت كان على الوذنين. لا لا العرب نعرفكم ريت، لا يسيبوا الوذنين، لا يسيبوا العينين، لا يسيبوا الراس، لا يسيبوا الكرعين، حتى الجلد مش ياكلوه يا رسول الله. وكنت تقول له خرج الثلث، زكي الثلث، اكثر يقول لك لا وكيفاش اخرج وكيفاش؟ ثلث والله نايم الحق بصراحة مش اكذب عليك، كان نعطي لحمه نموت عشان يطلب، والله كانت تخرج هي فرصة الواحد باش يمشمش. شبيك يا معلم راهو؟ شيء غريب فيكم. كيلو حتى هو في السير الايام 27 ما نسخاب رخيص، انا حتى من مخها نعملها عجة، ما نسيب شيء في العلوش، كل شيء نلاوثه. بي يا بي. باهي يا سيدي. تو عندك هذايا اما حاسه ماهوش هو. مش بيه. مش بيه نهار مشو. راسه كاينه déformé شوية. déformé؟ معوج راسه معوج. عجب. طب جا محمد يا رسول الله. هذا déformé دي جي هذا راسه انا احكيك راسه تحسه déformé شوي. عجب وانا déformé هذا déformé وين ال déformé نتاع مين ال déformé؟ والله ما معوجين كان انتم العرب كلكم هذا déformé. ثبت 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 هذا déformé ثبت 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 تتعلقوا على غلم هكاكا déformé هذاك. هذا زاد باين فيه كان يكح هذا. كيفاش يكح يهديك ربي؟ هسه مستبرد. هك تطلعش عندها الكورونا برك. هك الكورونا تضرب الغلم والله ما تسكم كان انتم العرب بالكرومه.